السلام عليكم احبابنا، اليوم نحكيو على لعبه شعبية في l'Algérie وهي رياضة الدومين. mais كاينين عباد مضروبين على الدومين. مازال ما نقدرش نقول على روحي بلي راني عالم، مازال ما لحقش هذيك الدرجة. دوكا راني في درجه طالب علم تاع دومين خويا. سمعت يا خو، الدومين يقريك، يعلمك تحسب، يعلمك تقرا الزمان عقوبه. قالوا لك في اضرار غير كيما. رحت لتما الاضرار، زرت واحد الشيخ يا خويا spécialité في الربطه، واحد les techniques شحال واعرين يا خويا. ما لا كاين جديد. bien sûr حبيبي، ان شاء الله رانا مع les préparations، ان شاء الله في ال tournoi تاع الصيف نقلبوها خويا. ديروا نتيجة. ديروا نتيجة مليحة. ان شاء الله يا رب، فيها فيها انا ان شاء معك. الله ان شاء الله. كاين catégorie تاع الناس هذوك اللي خاطيهم كامل ويجوا يشوفوا برك. هوب. علاش ما لعبش treize يا خو؟ وين لعب treize؟ راك تقاد بيا 5 منا و6 منا، وين ندير treize؟ C'est vrai c'est vrai. déjà ما تزيدش تدخل روحك يرحم والديك ها. كاين اللي من قوة الدومين ساكن لهم في دمهم، يوليو يقيموا البنادم على حساب كيفاش يلعب دومين. اسمح لي mais كمال هذاك ماشي راجل يا خويا، ما نزيدش نحلبو انا. لا غير الخير، واش ده؟ يا ودي لو كان نحكي لك تكذب، ديك النهار لعبت معاه partie double six مثلو في يدو يا عجبه. double six، mais هذه اهانه هذه. هذا باين كرهت جدو انا، على بالك déjà même في دارو باين مرتو تحكم فيه. راني معاك موافق في الراي 100%. السلام عليكم. سلام. اهلا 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 اهلا، املك الرجالة كل ما نلعب معاها يحطني باش نكروشي سبعي يا خويا. هذا باين باللي في الدار وراجل يخبط يدو في الطابله. استعرب بيك. تحيرني واحد la technique يديروها les professionnels تاع الدومين. دقيقة شوف، وحدة زوج ثلاثة دومين c'est bon bébé. صبر صبر، تلعب ثلاث مرات انت ولا كيفاه؟ مريض انت، راني وحدي في الكيتان انا، وش بيه؟ فهمنا فهمنا كيفاش. هاي لك تلعب هكذايا. ما نلعبش انا. خلاص مالا. هاني فهمت هاني فهمت. يحيروني هذوك اللي يحسبوا الحجر في السما حتى يصمتوا لك ال partie كامل. يا حتى treize 5 تاعك وش بيه؟ تحكيش على بالك، هذا وين بدينا؟ يا ودي انا الحجر راني حافظهم، حط يا اخو حط. هاي لك هاي بلا six، انت ما عندكش اللعب double six تاعك double six activé. شوف اصبر مو نخمم حبيبي. يا ودي الحجرة تاعي راهي واجدة، حطها تشوف. c'est bon مربوطة يا اخو، ربحناهم. سبحان الله، هذا وين بدينا يا اخو. يحيروني انا هذوك اللي يلعبوا بالعياط ويسخنوا ال partie شغل ما نعرف واش صرا. يا خويا كاين ناس راهي تبني شغل maçon يا حبيبي. ما نعرف شكون الفيروني لو غير يسودي. انا فيروني مصباح وانا نخبط لك douze. يا ودي هذاك واش عندي؟ راك تلعب على يديك، علاش ما درتليش هنا ال plat؟ راك حتخرجني capot. يا ودي راك تخلط برك، مازال اللعب هذا وين بدينا. هاي راح تلعب بعيد، ما نلعبش انا مع جلالي خلاص. هاي كاين تاني حاجة مهمة بزاف في عالم الدومين وهي الشرات، mais la plupart يلعبوا بالشرات. راهو يسال عليك عمي علي. غلطوس قاعد بيا شريت له تسمى انت هكذا. ايا برك من الجهة تاعك دائما هكذا انت. هذيك النهار تلاقيت مع عمي علي وصاني قال لي بلغ له السلام. خلاص خلاص صح. هذا وين تفكرت، هيا العب العب. صح صاحبي هاو treize. شريت له زعما ساعة ثلاث مرات بالعالي باش حط لك treize. ها بالله فمك علينا، السؤال كان في الدري، خليها انا نخليها انايا. يا خويا انا راني معروض واحد العرس نهار الخميس يا خويا. او 5 تاعك. هكذا الخميس. ها راني معروض نهار الخميس، راني معروض نهار الخميس. خلاص خلاص العب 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 يا صاحبي. والله غير سما اليوم اشوف راهي صافية بيضة راهي. double plat double ال حط double plat هي. حط ما تتبعوش. هي هيا هلكتها كاع عيطيك يا. mais le problème في الشرات c'est que كي توالف تلعب بهم تولي تبان لك n'importe quelle حاجة شره. يلعب باي. علاش؟ كيفاش هذا وين حكيت لي شعرك غير كنت على ال plat؟ بصح هذيك النهار كنت محفف فرطاس عباك والله غير هلكتها كامل، ماشي كاع شره هذه. كاين ثاني la catégorie تاع الناس اللي يتريشيو. دقيقة c'est bon مربوطة حبيبي، double plat نديكم officiel. اصبر اصبر اصبر، كيفاش انا ست حجره ما جاتش كامل تقول لي ربطتها؟ يدبر راسك واش دخلني فيك انا يا اخو؟ ما فهمتش انا، هذه بدات ال partie يا اخو. اي هاي لك double plat انا ديتكم حبيبي. اصبر يحكي مالا هذه وشنو؟ شنو هذه؟ ما شفتهاش هذه؟ يحكي ما تزغاش هذه ثاني ما شفتهاش. لا هذه نسيتها على بالك يا خويا، اسمح لي. انت ما واش جابها هنا هذه؟ نخبطك ب double six دوكا. سبحان الله، عن بالي عندي double plat برك يا خو انا. راك تقعد بيا. والله ربحنا، تستعرف بخوك. ياك احسب يا اخي. عندكم واحد زوج ثلاثة، ثلاثة ديتو ثلاثة. كيفاش علاش تخلطهم؟ كيفاش مليك ثلاثة؟ هاي اللي كانت عندكم هدية. راك تقعد بيا. هي الدومين لعبة حسابات وتخدم فيها مخك، بصح الحاجة العيانة c'est que تولي تضيع لك بزاف الوقت. السلام عليكم جماعة، راهو أذن الظهر. دقيقة برك حبيبي، مازالت لي يدها برك كاش الإقامة راني جاي خويا. واش خوتي مصباح وانتم هنا، راهو أذن العصر. سبحان الله يا خويا، عباك راهي في الربطة، دقيقة راني جاي حبيبي. واش نقول لك يا خويا، انا نقمر عليها، شو نقمر كاع واش عندي، الدار البستان. والحانوت يا كلش. كلش في هذه الربطه يا خويا. خلاص راح. بسم الله، واش عندك خو؟ double blanc، واحد ما يديني، مبروك عليا. كانت الحلقة تاع اليوم على الدومين في l'Algérie. على بالي بلي اللي خاطيهم دومين ما فهموا فيها والو. rendez-vous تاعنا ان شاء الله في بودكاست واحد اخر. كان معكم انستينا، الله يفارقنا بلا ذنوب يا منعاش. وشنو؟ لعبوا partie دومين. وشنو؟ لعبوا partie دومين. انت اللي علمتو هاد التمسخير هذايا. شمعت هذه الدومين، هذه ماركة تاع دواء. علمك تقرا الزمان عقوبه، يعلمك بزاف صوالح. سمعت بلي ما كنتش انا في اضرار. والله غير رحت الاضرار يا خويا، زرت واحد الشيخ spécialité تاعو في الربطه حبيبي. ما لا كاين جديد، راك مع les préparations. الله غير رانا ان شاء الله les préparations ان شاء الله. طول طول شديدها، انا قاعد غير نشد فيها. شو تسمى نتايا؟ مشي تربح على روحك عمي علي، جارو جا سلم عليه صح. شو رحت تلعب بعيد، ما لعبش انا مع الدراري خلاص. هاي جات حبه الكاميرا. عباك حبه ضربت في الكاميرا. كاش منها والله انا ما نقدرش نقول على روحي باللي دوكا لحقت، ما انا عباك باللي انا عاود عاود بيضة راهي خو. double blanc خلاص هاك هلكتها باينة يا خو. double blanc يا خو، اعطيني double blanc. هي يا خو. والله واش جابها لهنا هذه؟ يحكي مال وهذه وشنو؟ والله غير نسيتها كامل هذه، سبحان الله. اها هذه ثاني وش جابها هنا؟ ما شتيهاش هذه. والله غير عن بالي مازال غير double blanc يا خو. partie كاع. يضحك.